انا دلوقتي خلاص الراجل ده تمام مستقرين عليه وزي الفل. بنبدا بقى بالتريننج بتاعه، ان احنا نعمل له تدريب بقى بتاعه على الحاجات التكنيكال. اول حاجه طبعا الكومباني نوليدج نفسها، الشركه دي استراتيجيتها عامله ازاي، عايزه تروح فين، ايه الفيجن بتاعتها، ايه الميزات التنافسيه بتاعتها، الكومبيتيتيف ادفانتج بتاعتها في السوق، وايه البوليسيز والبروسيجرز. بعد كده بياخد كومبيتيشن نوليدج، بيدرس المنافسه بتاعت السوق. بعد كده بيدرس البرودكت نوليدج، معرفه المنتج. بعد كده بيدرس معرفه العميل. بعد ما بياخد النولج بورت بتاع التريننج، يخش بقى على السيلز تكنيكس، اللي مثلا الكورسات اللي انا مثلا بقدمها، او ناس مدربين برضو محترمين بيقدموها. فكره ان انا بقدم سيلز تكنيكس، ازاي تبيع، السكيلز نفسها والاتيتيود بتاعك كبياع. الاثنين دول طبعا، ومعرفه العميل، الثلاثه دول لازم اعرفهم انا كبياع. فانا كصاحب شركه، بعد ما عينت صح، بعمل اسسمنت صح عشان اعرف الشخص ده اقدر استفيد بيه فين. وثالث نقطه ابدا في الايه، في التريننج على طول. وجهة نظري ده البروسيس المظبوط.